شرح صدور الصحابة الصالحين في التوحيد والإيمان، وفضل المجاهدين المظاهرين الإسلام على الأديان، وعلى الذين أطلقوا القرآن في القرآن. وصلى الله تعالى على خير خلق الذي لا نبي بعده محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين. اعلموا أن الدنيا دار الفناء والغرور، والآخرة دار البقاء والسرور. فاذكروا فضيحة القيامة والذرة والنشور. ألا إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتذر كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ويوم ينادي الملك الجبار لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. أحسن الكلام كلام العلام. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. إنه تعالى جواد كريم ملك رؤوف رحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وخاتم النبيين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما صلى وصام. وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين، خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي بالغيب والبلاغ أفضل الصحابة بالتحقيق خليفة النبي بلا فصل إمامنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناس بالصواب والعادل بالكتاب إمامنا بالحق الملك الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى صاحب الحياة والإيقان الشهيد المنظور في قراءة القرآن إمامنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى صاحب السيف والقضاء ناشر البر والهدى إمامنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى السيدين السنتين النبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى السيدة الطاهرات الأربع بنات النبي زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة وعلى آل بيته المطهرة خصوصا على خديجة وعائشة وحفصة وأم حبيبة رضي الله تعالى عنهم
وأن تعطيك من العشرة المبشرة وعلى أمين الحق بالإقرار أمير المؤمنين الراضية بالإسلام رضي الله تعالى عنهما وعلى كل الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الله الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. أصحابي كالنجوم فبأيهم اهتديتم. تعالوا عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.